اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انشر رحمتك، اللهم انشر رحمتك، اللهم عاملنا بما أنت أهله. أنت أهل التقوى وأهل المغفرة. يا رب تبنا إليك، نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. يا رب لا حول. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انشر رحمتك، اللهم انشر رحمتك، اللهم عاملنا بما أنت أهله. أنت أهل التقوى وأهل المغفرة. يا رب تبنا إليك، نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. يا رب لا حول. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انشر رحمتك، اللهم انشر رحمتك، اللهم عاملنا بما أنت أهله. أنت أهل التقوى وأهل المغفرة. يا رب تبنا إليك، نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. يا رب لا حول. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انشر رحمتك، اللهم انشر رحمتك، اللهم عاملنا بما أنت أهله. أنت أهل التقوى وأهل المغفرة. يا رب تبنا إليك، نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. يا رب لا حول. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انشر رحمتك، اللهم انشر رحمتك، اللهم عاملنا بما أنت أهله. أنت أهل التقوى وأهل المغفرة. يا رب تبنا إليك، نستغفر الله.